مالك ما قلتلكش؟ مع شناوة؟ لا الشناوة يخدموا معاه، واه نخدم معاهم. حاجة كبيرة. دير هذه حاجة أخرى. بصح ياكلوا بطولة. وانتايا في بالك العرب شنو يكذبوا؟ العرب كاع ما يكذبوش. شتهم؟ شوف نقول لك حاجة، قال لك مين يشوفوا القط فايت تقول دجاجة، دجاجة مشوية وراهي فايتة ماشي قط، من بعد يولي قط. تما الصيامة ولي بالهم كباب. حاجة واحدة أخرى. الحوش عندنا كان معمر بطوطة. قط ما بقاش الحوش القفر، بقاو غير فيرهم. affaire شينوا دراهم القطوطة، كاين affaire انا وياك عادل. صح نقول. بس ابوي نايم الحين وما يتحلب عليك. هات هنا هات، معليش تفرج لنا. خريطة. commande. سامباتيا. باغي تخرج الريال مع قول كاين بوله بالها فيها كاع البلاصي مش خاص دوري بيها هي فهمتيها. موسى سامو باش نبدا على بالك. هذا خريطك تخرج بوله يا جبت télécommande. انت تجبد ال télécommande تخدم فيها. ماما عند فيلة. ماما عند فيلة. لاربيتجا. شاكاين. كاين فيلم وكاين بوله الريال مع القل، الريال مع مدريد. هيا باغي تفرج بوله. هيا جيب هنا جيب هنا. تفرج بوله. ما تحرها شكون هي. يدير لي شكون يدير لي عينيها شوف. جيب هنا ما. باغي تفرج بوله. هاودي قلنا جيب هنا. تفرج بوله باغي تفرج بوله. جيب هنا لا جيب هنا ما. انا بدايت روحي كيما الناس بدايت روحي. وين بغيت هادو؟ وين بغيت هادو؟ لو كان غير جبتي بعدا انت الشيره تعاوني في الكوزينة. قادر نروح تاع شيره وتعاوني في الكوزينة هذه كاع ماشي هضره. سمعتي؟ كاع نهار مقابله الصاله لما لها سامي تاع دراري لعبتها تقري. استاذه. خليها تتفرج معلمة. المسلسل. كاش مقابله المسلسلات. دير كيفي راه كيما لاليا تطبقي ماريو. سمعتي ديري المطلوع تعلمي ديري الطعام. كاش كيما مخ الشيباني والله انت هاي يديك عروق الدوم جيب لها وتوجد لك ولا بغيتها تدخلك الكوشة. بويا الله يرحمه كي اللي قتلتيه ما قالتلكش راح يصلي على 14 صباح قال لها يا ما يا سيدي جيليا فيها تيمومه قالت لها ضربتها ثلاثة شهور. تهنيت منها خبره واحدة. صراحة كي تتزوج معاك يموت l'affaire générique. هيا صايب بدات تقلع شوف هيا بدات تروح. كل حاجة كنت تجيني فيزا والله ما نقعد في هذه الدار دقيقة. قابل ياك طولت. هادو وجه هذا يتوحشوه. راك طولت هيا بدات طولت. تقلع. هيا قلب صايب برا هيا مبلطك، صايب. مبلطك. واه، هيا صح واه هيا. صح. هيا بوباي بوباي. مازال ما بداش؟ لا مازال ما بداش. تتجادلان؟ لا أجادلها جدتي، ولكن الأمور هنا ليست بالبساطة التي تراها أختي. لا أفهم بربرة، ولكن لما يزعجك أن تقيم ماريا كلارا في الغرفة التي كانت تخصك؟ ما يؤلمني فعلا أنك تعطي أهمية كبرى لتلك المشردة المعتوهة. أرجو المعذرة، أصبح الغداء جاهزا. لندخل إلى غرفة الطعام فورا وننسى كل ما جرى. جدتي سأساعدك. هيا باربرا، رافقينا إلى المائدة. معقول أنت خطيبة براوليو؟ معرفتي كانت مجرد صدفة لا أكثر، ولكني حين علمت بأنه ابن حبيبتك خطرت ببالي فكرة رائعة. أي فكرة؟ لا أظنك تفكرين بإيذاء فيكتوريا. فكر كما تشاء لوسيانو، المهم هو أنك إذا تزوجت الشمطاء فيكتوريا ستصبح بهذا بمكانة والد حبيب براوليو، وهكذا ستصبح بمكانة عمي. سلام، كي ça va؟ الحمد لله. غايبة هذيك. الحمد لله. توحشتك، هذه غايبة. هذا وين؟ أرجو المعذرة. مالكي؟ والو، وانا غير مع المسلسل هذا تعرفي راه قلع مني النص، غير سكتي. انا المسلسل تاعي كل يوم نشوفه ومازال ما كمل. على بالك فيصل باش تاع خدمة، انا نقول لك. علاش؟ لا. لا، كون راه لاقي خدمة يخدم، انا نقول لك. فيصل شكايد القطوطة اللي قلت لك. شنو؟ هادو علاه هادو؟ يا صحابك تاع الشينوا. affaire تاع دراهم، وغادي نزيد نجيب لك. وفي اسمع عاد القوت، هلا نص بالنص. لا رانا شركة. يا غادي يكون لك عالي، هاي غير قلت لك دخلت لك في راسك طبقتها. حرز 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 حرز. هيا صاي صاي ساهل، تكلى عليك. ساهل. اسمع زيد، راني ما تدبر. اودي الحومات غادي كاع ندور عليهم، انا اللي نقول لك قط ما يقعدش. صحيت. زيد نديرو دراهم من بعد. يو هاي خطوطات هما يبغوهم غلاط، يبغوهم. دبر راسك. صحيت يا صح عادل. هلا صح فيصل صح. ماما بابا، حبوا تشوفي الباب ولا لازم نرجعوا؟ الصحة. مساء الخير بابا. خير بنتي. ادخلي ماما. مساء الخير بابا. كي راك ولدي؟ ça va؟ هيا دخلوا دخلوا. كي راكي زينة؟ كي راكي ماما؟ فيها قليل مساكين. هيا انا نخليك صابرين. قط قطع، ارواح هنا ارواح. تشوف ايش قدامك؟ شنو خصك؟ جيتو سعيد؟ جيت ندير les cours عند طاطا صابر. طاطا صابرين. هيا بسلامة. هيا ماما. OK bye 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 bye. 5000 جديدة، هيا ادخلي عندها. 5000 جديدة 55. طاطا صابر. طاطا صابرين. مالك عمرك مشي على السيد قطوطة؟ صاحبي ياكلهم يربيهم يبيعهم يربيهم طعم صايب. انا نموت على القطوط. موتي لا يقدم الاجر. انا جيت نجيب لك. حومتنا خير من حومتكم، هي باغي تداسريني هي رجلت لعبيه. موت على القطوط. كي يسموك؟ وسيلة. ياك وسيلة. كم سنة تقراي؟ 5. جبتي صباحك؟ اي جبتيهم. راك تكتبوا عليه؟ راك تكتبوا واش راك دير؟ ايوا كملت كتبتها لك ما كملتهاش. سيد كاع فطور تاع دروك. هاي. ايه حاجة نسيت. هذه عطيها لي انا، هي تختاري وانا la caisse noire. جيبها انا تاعي. بنت ماما عندي لا. جيبها انا تاعي، جيبها انا تاعي. ماما عندك يا تري دراهمي. جيبها. ماما كنت قاعد تزمر. اداني دراهمي اللي فوتهم لي les élèves. تكذب من ديك الهوا وكذابه. اعطيها اعطيها دراهمها. صح. اعطيها اعطيها. يا سيدي والله لا هاي في دار خويا تخدم وانا ما نديش حقي، نقول لك حاجة والله غير تحرم، والله غير تحرم. ما كان لا قرا لا والو، والله غير تحرم دروك، تحرم تحرم. تما نحرم فعل وانت فاعل، تما انت حرايمي. تعال في ثقة قطعت من الحلال من الحرام. حرايمي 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 حرايمي. صايب ما بقاش حرايم برا هي. والله ليليا قسما بالله. ماشي ليك والله مالي. الو فيصل، انا ليليا. هاي سابيني حب اختي، ها روحي كنتي عاقلة ناس ملاح. والو اليوم نحرم، سموني نحرم. زعما باغي تخلفي وانا خلي في ميزك واش نجي نجري. ها روحي تفرجي الكوزينة، تفرجي لا، المواعين. لا، حرام. حرام. غدوه والله مسلسل مدبلج والله ما نجي نتفرج معاك، خليك à l'aise. زعما والله ما تجريش كاع مع les élèves. والو. قول والله. والله دير شباك كنبل، ندير لك ربي يدير لي عافية وما ندير لك ربي يدير لي عافية. أكيد روحي. صحيح. سمعت لك هاد الخدعه. صح. الو فيصل، انا ليليا. انت غادي نقول لك حاجة، قسما بالله ما نشوفكش ما نزيدش كاع نحكي معاك، ما في التليفون. صعب بالك عامي يا بالك. ايه ومن بعد ولا انا عورة ما تهضرش معايا. سعد اللي ما نشوفهاش انا، ما نتخيل نقعد غير نتخيل فيك هكا بلا ما نشوفك، علاه ماشي حرام عليك غير في التليفون. هيا شفت مين تبغي تهضر، تهضر غاية. غادي نقول لك حاجة، من اليوم باش نحكي معاك ما تصوني لي في التليفون ما نرفد، c'est bon. هيا bye bye، à plus، bisous. هيا تهلا في روحك. وانت حمله في التليفون. جا terminale جات في الراس الراس اللي قاعد يقري بيه. صبحتوا صباح ربي دايرين وش كاين ماكم؟ فيصل خويا حمبوك بغيت نسقسيك. ما تقوليش راه سحبتي هذيك اللي راهي تكون راحت تحسبي راهي جاية، هذيك كاع ما شمهاش. ما شاف عليها ما تبغيهاش، pourtant هي تبغيك. تبغيها بوغه وكسوه مدبوغه، تبغيك ما تغيريش منها. انا نغير منها علاه؟ الفيلا ال château يا طلوع شوفير يدي ويجيب. شاطر. انت ربي عطاك اللسان وما عطاها راسي، خطره منا خطره منا قاعدة تتنقل. اسمع خلينا من الهضرة هذه ياك، نهضروا في المفيد تبغي؟ ها هضري. صح. لا ما تشدهم لا شهر ولا شهر. ما شدهمش على وين راح؟ غادي نروح نفوت les examens. انت يا وجه examen، فوت les examens ما شدهمش. شوف تشوف. لا. عاودي تشدهم لك بالدراهم. بالدراهم؟ كاين دراهم. كاين دراهم نشدك انت ونشدك ماشي غير زاد. حياتي. نبغي الحبات. غاشي. نبغي نفرحك مني. نبغي دراهم دراهم. ليه؟ دورك راهم يقرقوا في المدرسة والدنيا بروحها مدرسة. أنا غادي نخليكم الدنيا كلشي مبنية على المادة. ودرسنا اليوم هو الخبز كسرة تاع عرب. C'est bon؟ فهمتوا؟ نعم. وصابرين من اليوم ما تقريكمش. علاش؟ لان ماما المديرة طردتها parce que تقريكم مسلسل مدبلج. انا غادي نعلمكم كيفاش تصوروا الخبزة. اروحي انت يا منا، انت غادي تقلبي وتولي تشفي، حكي حياتك اللي تشفيني باش نعطيك الدراهم، سمعتي؟ باش تنجمي تعيشي في هذا المجتمع تاعنا. هيا طلبي. عمي أنا ماما ميتة وبويا متزوج ومرت بويا ما توكلناش وما تغطيناش، بنا نشرو له خوتي الصغار مساكين راهم جيعانين. هاك 40 دولار وطلبي لي دعوة الخير. عمي هذه ما تطلبلكش حتى دعوة الشر. حسن سيدي، اروحي من انتيا. المجتمع راه منا والناس راهي فايته منا، راكي تطلبي بالطاسه. هي طلبي. عمي عمك طيب ألف. شنو باغي ديري بيها؟ باغي نشري بيها كسرة خوتي وجعانين. حسن سيدي، اروح انت منا. انت يا عساس تاع الوضع. عمي كي يجي مول l'auto بكي له باش يعطيك الدراهم. هيا مول l'auto. عمي واه اعطيني 1000 فرنك عسيت لك l'auto. حسن جدا، ولي بلاصتك. هيا انت غادي تبيع مطلوع حامي وكسرة حامية. هيا بيع مطلوع، هيا بيع الشعب راه من العشرة من هي مطلوع. هيا هيا مطلوع ب1000، هيا مطلوع ب1000، هيا مطلوع 1000 مع حامي، هي مطلوع 1000. حسن جدا، هذه هي قرايه باش تنجمو تعيشوا في هذه الدنيا. ماشي بلا ماما ما جاتش. وجايبين رواحكم غاية. موك جات، موك جات. موك. 7 في 8، 16 في 100 100. شحال؟ 5000. 5000 و 6000 بدو ما 1000. ما جيتي ماشي كانوا جاع. ستة دروك رانا فيك سما في خبزة. ياه هذه قراية هذه. لا قريتهم 100 100 100 100. شحال؟ 6000. 12 ساعة. شي ساعة. واه 6 هي انتشروا ديالكم. 5 في 6. والله 8 في 9 شحال؟ الو oui، شكون؟ هادي انت اختي، كي راكي دايرة؟ غاية لاباس؟ كي جاية؟ وين غدوه؟ والصحة، مرحبا بك اختي، الصحة. هيا بالسلامة. اوف 15 يوم جاية هاد الحياة هادي. شنو فيصل انا زاده شنو لك بهدلني، نقول لك بهدلني ما خلى فيا والو، مشي مع وايده. هاي نحكي لك. شوفي شو ولا هذا؟ portable بلا puce. ايه كي شباب. هذا باينة بلي غالي هذا. ما يغلاش على حبيبي. ماما ماما سكتوها ما تخلوها سكت. ماما ماما حاولوا لها رزيله وقاعدة تشكي. ماما اختي مازال زعفانه مني. حمبك واخا عليك ما تهضرش معايا. صايب انت السيرة غادي نجيب لك واحد الزينات ما تامنيش حتى في غاية كاع ما يخبروش والله العظيم. البارح نمت عليك واحدة منام ما تامنيش عقلك. ما تامنيش عقلك. صح والله العظيم. هيا حمبك احكي لي. حمبك عاوديها. قبل عميها ما تنافينيش. هيا حمبك احكي لي. منام بديت تطلبي ربي يا ربي يا ربي. واحد المنام نمتاه واحد جا خطبك تزوجتي وكورتها دارو شهر العسل شهر البصل داك معلم وتجيبوه غير بالزوج غير بالتوام غير بالزوج غير بالزوج. كان ممكن تقول لكم الدراري بزاف وجيتو تقولوا غير ولادكم ولاد الناس كاع نسيتوهم وليتو chômage. شنو هذا؟ هذا ال portable جاب لي واحد من les élèves قال لي زيد لك وحده. باينة بلي تبغيك وحده بالك ليليا. وانت جابه؟ واش فيها هكا؟ كيما كيتمشي في عيني خاصتك ناموسه. ما نتقهواش portable تاع les hommes d'affaires هذا. ماشي تاع وجهك كاع. عباك تجي تيمو وجهك مبرد تقول لي مايك تايزون. ما نتقهواش. ما ديريش عليها. ألو حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا دقيقة نهضر عندك معليش. عمي خوني ال portable راك تعرف. وا ليليا. بغيت. هذاك راني نومك ساعة نوم الضباط في jamais شفتك. وا. لا. وا راني متعصب كنت عندك. استنى الخيانة تاع les portables راني خاف يخونوني باش نولي نعيط لك من بعد الحمام. وا. والله توحشتيني؟ أنا توحشتك ما تأمنيش حتى بالو. ساعة شوفي ليليا وين تنشوفك؟ ما نشوفكش وحاجة ما نشوفكش ما تبقاش تزيد تعيطي لي، هذه اللي نكرهها من تقولي لي ما تشوفنيش نكره، وأنا نقعد نبغي نهضر في التليفون. هما هذيك وقت الجاهلية وكانوا يتلاقوا. واه محمد دقيقة دقيقة. نعم خويا. هو شفنا بيتكنا ولا سمع. خويا خويا. هيا هذه او كاين الصالون تبع تهدر هيا تربح. شنو قلت؟ هيا محمد هيا بدك تربح. salon thé salon de thé. تربح بدك. هيا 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 تربح سمع. خليني نهضر. تربح اسمع. راك غايب؟ هيا تربح. راك غايب. هيا من بعد ليليا هيا صاي هذا الصاون. هيا اختينا هيا اختينا هيا اختينا نروح دار الجاحظ شوف. تقلع نواد بك تودر. ما والله هيا نلعبوا مالكي ماما شكاين؟ شكاين؟ ها بنتي الصامتة راهي جاية من هي. كيفاش؟ انت خلعتي وانا خلعت ولابسي تاعي نخلع ما على بالكش. بصح راهي في 15 يوم من اللي جات. شو 15 يوم من اللي جات؟ ها خالتك مقريه خلعتنا. هذيك poupée تاع تريسينتي عاود راهي جاية. تستاهلوا بصحتكم. انا غادي نهبل ماما قسما بالله والله بزاف. غادي نعس les élèves نقريهم نطيب نقضي نغسل شنو ندير. ندخل عليكم غير مشوي مقلي ما نبغيش هادي غادي نمشي طايبه غاية والتوحم تجي هنا غير التوحم وجهي يضربوا غير congelé. صابرينا يا بنتي روحي الصاله جبتي مخده جديدة ويدغى جديد وفرشي لها في الصاله. ها وزيدوها الحاشية ونقص ونروحوا المطار نقرعوا بطابي حمر وقرقابو والحجاوه. ما نصورك معنا كي منا صايمه منا فاطمة. ايوا هذيك الخلعة ركبت لي لابسي ما على بالكش. لا انت غير ما كان انت قبال انا حكمتك وجهك مريح الله يبارك. مخلوع هذاك ال portable مالك؟ مخلوع. طيب غادي يهبلنا هذا بنادم هذا. راهي جاي، راهي جاي، هاي شيطكم. ما توخاش من الكوزينة حبوك. هي طبعي. هاني جاية صاي، هاني جاية. Bonjour. كي راكم؟ هيا ça va tata؟ Ça va نتوما؟ وين راهي ماماك؟ طيب في الكوزينة. جيبي لي doucement، doucement. سوا بنت شاطرة، كون عندي ولد كاع ما نطلقكش. مزيان ما عندكش ولد. شتا قلتي؟ لا لا والو والو. هاكي دوقي الكوكب تاع بلادنا. خلعتيني، حسبت الكوكاو تاعي حطيتيه. قولي لي كاش خطابه صابرينا؟ يا اختي شنو نقول لك، عارفه الشيرات بزاف، ولا حكمت شي راجل كي اللي ربحت l'autobus. صابرينا قولي، تقري وتقري كاع ما قبضتيش راجل؟ كيفاش نكذب راجل هذا؟ انا اختي مكتوب يجي وحده. يجي وحده، عندك الصح، يجي وحده. انا كنت نسموك لي عليه. نعمي طارحكم كي دايرين، تحسبي كنت راكده على الحديد. صباح الخير. خير. وين ماما؟ هاي في المرشي. هادي شكون؟ هادي صاحبتي ساره، هادي خالتي تاع 15 يوم تاع فرنسا. متشرفين. Bonjour. Bonjour. Une seule suffit ma fille. انا نخليك صابرينا. مازال الحال، قولي مازال الحال. À la prochaine, merci. صح. تشربي قهوة؟ تعرفيني نشرب القهوة الصباح؟ جيبي لي نفطر، جيبي لي. صح. وين راه كامونبير؟ صح، هذاك نجيب لك هذاك الحيدة. مالكي؟ ما قبيتش. C'est bon؟ مازال. صاحبات شينا. هاي في congélateur. شينا يديروها في congélateur عندكم؟ كانت congé الا كانت فيها السوسه. انا هادو ماشي بزاف عليك، باش كنت دايرة régime. ريجيم بصح نبغي ناكل الصباح من ما نشربش قهوة. كولي كولي بصحتك كولي. وعليكم. Oui, d'accord, صح، هيا la prochaine. هاي تليفون دوك جينا غالي. Je suis chez moi et n'oublie surtout pas ça, hein. Tout le monde est prêt, يا نروحوا ويا. هيا ماما c'est bon انا واجدين. هيا. سالي سمحوا لي بطيت عليكم. هذه ثاني راهي جاية معانا. واه جاي علاه ما بغيتش؟ ما بغيتش، هذه لبسها كي لبستها 4 كيلو تاع الحرارة. اش دخلك؟ هي تمشى تمشى تمشى. خالتي انا صوت. ماذا بيا تناقيت من الصبح. لا لا فيصل يمشي عليه هذاك مهبول. ما يجيش نبغي. ايه زبدة كبيرة اللي راهي هنايا. من يجوا les immigrés في الجدار يولي مسكون، ومن يروح يقعد غير الضوء. ها حط على الناس، رد ها رد. حط على الناس، حط. خليني concentré. الجوع الجوع راه يهدر داخل l'estomac راه يتندب. ها رد. ماما عرفت كيفاش راه يدير. Normalement حاجة اللي تكون في الجدار تاعنا ماشي تاع الناس. ماشي تاعنا، تاع اختي. راك عارف بلي ما تبغيش على الامانة نتاعها ولا حق. فما صاحبتك والتشينا تاعي والبنانه. نقول لكم حاجة والقصبه تاعي باينة. انا مش انا نقعد هكا شوف حاجة بعيني ما ناكلش بغيتيني نعوض. الله ولا تعمى ولا دبر راسك. وراكم مقلقين الجلبان والتقلاش مضاربين بطاطا حلوة مقلية مطحونه jus فتيها بالبطاطا فتيها بالبطاطا من جاتني مقلية ومقلش غير مفور ومقلي ومشوي. شوف البقرة هذيك كيف جالسة كي سمعت فيها انا ما ناكلش انا نبقى صايم والله تخلي صباعك يدخل بالجوع. عطوني والو حرام عليكم ربي وكيلكم. هروح هروح. داري تشينا ماما عندك طيحه بالدرج. عييت. ما كاني كتلا روحك كيما هكا. علاش كاتله روحي؟ حسبتيني كيما انتيا كاع النهار ولا télé والماكله؟ اي عجبتك هاد la taille نتاعك؟ شوفي شوفي اختون كبيرة عليك. راكي عرفتني بلي نقرا ونقري و déjà ما عنديش الوقت. صح قولي عندك الوقت باش ديري لنا شوية بغرير؟ ما كان والو. نعطيك تشري نعطيك تشري. هاكي شري هاكي جيبي رطل فرينه وربع سميد. شي رطل فرينه وربع سميد. ها؟ رطل فرينه وربع سميد. رانا قلال يقعد ينقاس باطل. ربع سميد. عامل بون ربع سميد. فيصل فيصل عادل صباح الخير. انا نجري على المستقبل. المستقبل؟ وكش حتبان وراك؟ هذه الهضرة تاعك بان العشرة تاع اللي مخليني قاعد في قناة انا مصمم. هذه الهضرة تاعك. عادل قطوطه ما بقاوش كيحلوا restaurant spécial قطوطه كلش راح. فيصل ما تقوليش فيصل ما تقوليش. قالوا لي راه نقول لك خبروني على واحد القطعة كي دايرة برده. لا ما تعمليش بلا تربح. لا هذاك خالتي ديته معاها فرنسا. هيا هذا ما صاير شنو ماشي تاع بيع هذا. هذه الهضرة تاعك صاير كلش دور. عادل ما بقاش قطوطه قلت لك افه تاع قطوطه كلاسيك ما بقاش صاير. صح قول لي بغيت نسقسيك فيصل. هذيك المراة ال blonde هذيك المحطة هذيك المراة هذيك عندها هذيك الصوت ديك ال moto جات بيها هي عندكم في الدار هذيك شكون هذيك؟ هذيك خالتي ريجيم. خالتك ريجيم وين هي عايشه هذيك؟ هو قلت لك فرنسا هلا. عايشه تما فرنسا وتجي هنا الجزائر دايما كل 15 jours هنا. ما ودي صامته. شكون داها تما؟ شكون اللي قاعد سكنتها؟ قاعدة عندنا وعندها سكنتها وحدها خاوية. سكنتها دايما خاوية. خاوية. affaire affaire فيصل خويا دايما ثقيل عندكم تقول عندكم كلش عندكم. دار بيت عندنا. صمت لي مليح فيصل حر راسك وتصمت لي مليح. شو قلت؟ لو كان نخونوها. خالتي نخونوها. نخونوها هي اللي غادي نبدلها على فيفي. شنو نهضر مع الدار السكن على السكن. شنو قلت؟ خالتي نخون. حر راسك مليح. باسيني عادل. والله والو فيصل غادي فيصل فيصل انا غادي نصوفيك. انا غادي نردك حاجة اخرى غادي نردك الطير. انا غادي نردك ماشي حاجة ولا انا مش باغي نطير. انا باغي ندير شوية دراهم. انا نطير. ها ماني هتصنت لي. شوف تجيب لي المفاتيح تاع الدار نديهم طيارة نديهم وخلي كلشي عليا ندبر راسي. شنو؟ déjà هاد السيمانة 60 مليون صرفتها. 60 مليون 60 مليون. نقول لك حاجة وراني شايف حاجة في دارها خاوية عندها coffre اي دير سيتاويل في الدار ما على باليش وين. affaire فيصل فيصل خويا فيصل. خليني نجيب لك المفاتيح. جيب المفاتيح صح اليوم نولو خيال. غادي نولو حاجة اخرى كاع. اسمعني اليوم جيهم صاير طيب. اسمع ديهم بالخف دير الدور. راني داخل للدار نخون على بالي وراك. دبر راسك صاير. تكل عليك فيصل. هيا تهلا هيا تهلا. يا يا ما والله العظيم ابو سميد انا ماشي شرب سميد ما نكذبش عليك. حلو ديري عليها تاني هكا كيف انت جيبي لي فرينه وجيبي لي ربي جابك. déjà الوقت راح je pense les راهم جايين. مالك مبهدل كيما هكا؟ استغفر الله. اختك خالتي قالت لي اجري معايا دير معايا ال footing نعطيك 20 اورو. تعرفي بلي ولدك يبغي الدراهم قال لك ميك وربي جابك شكاين. باغي ديري footing؟ كيلو فرينه، كيلو سميد، وكيلو خمارة. وكيلو فرينه وسميد وخماره علاه؟ خالتك تبغي البغرير. خالتك تبغي البغرير، خالتك تبغي كومونبير، خالتك تبغي تشينا، خالتك تبغي الريجيم. نروح نشوف شحال يديروا في la cuisine. او كي تجي خالتي حنا نقعدو صايمين غير الريجيم، يا ما الريجيم عام وحنا صايمين بزاف. يا انا ما صبحت تاكل تشينا، شينا تلبس تشينا، vitamine C. ما كان ما تفهم عليا، نوض عليا راح الحال هاك. 1 2 3 4 5 6 7 8 يا قوم البغرير. صاك هذا الريجيم. اليوم انا غادي نطيب لكم. سمانا نجمع ونشوف. اليوم غادي تاكلوا الماكلة تاع les Européens. ماذا بيا؟ أنا بروحي باغي نتعلم حاجة جديدة. هيا تبعيني كي ندير. خالتي ما تلاقيهمش؟ يا كون نقوهم كاع الفيتامين يهربوا. نقيها ديريهم هكذا بشوية. هذا الفطور مازال ما يطيب. راهي la surprise. صابرينا راني ناكل. بنين ياك. لا جا شباب يعطيك الصحة. Bonjour ma tante. Bonjour. وحنايا حنا انتم مقطوط. شا طيبتونا اليوم؟ انا طيبت. خالتي العزيزة هي اللي طيبت. هي دوق هاك. Ça fait plaisir. دقتو نتوما؟ دوق. دوق. ندوق؟ هذه ماكلة طيبتيها؟ مالك؟ هذه ماكلة؟ هذه كلش فيتامين كول. ماكلة هذه خالتي؟ ولا ماشي ماكلة. دقتي؟ هما كلاو جاهم بنين، هاك الذوق. لا دوقي هذه ماكلة تاع جاكي شان، عندي رجعت على شنو غير يطبو في الباب، قال لي restaurant تاع la maison، شموا الريحة. هذه كلش فيتامين. فيتامين. صباح الزيتون والبغرير وعشية الفيتامين. هذه الماء يو يو يو. انت والف تاكل غير الشحم. نبغي الشحم، نبغي جاراتي، نبغي الميكروب، انا بلا ميكروب نموت. كي بغيت تقتلينا، قالت لنا كاع الميكروبات. قولي غير انتي تشين تشاو. تشاو. نيخا ما ناكلش. التفاح تاعي. هادو غير الفاتح طاحو. مالك تشالطو راك مهبول. نسيت روحك بلي رانا خيان، رانا خيان. انت خاين، انت. انا خاين؟ خاين ليا. حنا des chirurgiens حنا. انا عمري ما نخون خطر بغيت نخون جيبي فقط. خالتي ما مدو عندها قضيتها الريجيم. هيا هيا خف. كم عارف انت تخون. لا باغي نخون. لا باغي نخون. باغي. عندكم كيما هادو طاطا؟ شوف شحال شابه. تاع الشهرة تاعي هادو. اها، هي شحال شريتيها؟ 300,000. غالي بزاف. حنا عندنا وين تبان هادي ورخيصه عليها. وهادي؟ هادي تاع الطليان ماشي local. صح، وشحال شريتيها؟ 400. هادي 400؟ انتيا مهبوله انتيا، هادي عندنا 5 اورو تجيبيها. اوه c'est cher. بصح معليش بصحتك، la prochaine fois نجيب لك شي حويجات معايا. انا كنت حاسبه كاش ما غادي تجيبي لنا معاك ما جاع. ديبي حتى هذه. علي بابا اللي تعرض. راه معمر، راه معمر. نسكو. كيف نفرعوه نجدو معانا ونطلعوه. صح نقول لك حاجة، انا فرحان. قول لي علاه؟ خونا شدها عندي. صح، هيا هيا هيا. ما تجيش فيك ديرها. لا لا هيا هيا. انا شدها. لا لا شدها شدها. واي. خليوني خليوني على رايي خليوني. عيط فيصل، مش عارفه بعث لي message ولا لا. نعيط له. خليوني خليوني على رايي خليوني. ما بغاش يجاوب، sûr راه مع واحدة اخرى. عيط لصابرينا وصاي. الو oui. واه صابرينا، انا ساره. فيصل ما راش هنا؟ مازال ما دخلش. مازال ما دخلش؟ راه مطفي ال portable، وين يكون راح؟ ها راه مع صاحبه. مع صاحبه؟ ماشي عوايده هذه صار هذا الوقت. بن عمي ساره، انت كاع ما تندعريش. ماشي قال لك نبغيك بوغه وكسوه مدبوغه؟ صاي ما تفكرنيش صابرينا، صاي. شكون بغيتها يقول لك اكثر من هكا؟ قطعي قطعي صاي، جا قطعي قطعي. ما كنت هذي. هاك تسقسي فيا مع ماني نهضر؟ ما راكي تهضري واه. الواحد راه يسقسي فيك عليك في نص الليالي وانت كاع على بالكش. انت واحد يسقسي عليا في الليل، انا déjà راكي نص راقد نص نايض. روحي روحي هي طلقي. 12 على الوحدة قاعدة مازال سهرانة هنا. يا ما يا رسول. الدراهم. فيصل طيب فيصل بيت قلت كاع انا اللي قلت وانا قعدت وانا عندهم مش في confiance واحد. فيصل خويا فيصل، انا ما تثقنيش، انا كاع ما تامنيش. ال coffre ولا شوف ال coffre هذا تقلع كود، تقلع كود باش يتعلم. حنا في بلادنا كاين كود، كاين خطه مع طوطو مع روشي مع كارو مع عاود. المهم حله يا عدل هذه زعما نطيروا منه خلعتني بخلايا. شوفوا كي تدوي على قلق عليها. على بالي خالتي الذهب اللي عندها، اني نقول لك عندها زروف تضرب به بنادم ما يطيح. لا تاع بكري هذا حر ماشي برهوش. هذه سلسلة دير ما عادش 100 مليون ولا الصيف جا البحر bronzage نقول واحدة غير les côtes غير les côtes كاع. صح صح سيدي فرج عندها لوز اوتيل 5 étoiles 20 étoiles قعدوا غير étoiles. انا وين قعدوا غير étoiles. ان شاء الله. صح فيصل ودروك الحال تاعك راك بقي قد وين غادي نروحوا ولا كيش؟ نرجعوا عاد برا وتبان. صح انا قهوة العينين والنش. والله عايزين العينين. اسمعني دقيقة. هذيك السلطة. الو oui، مسخير. شوي هكا عاوديني، انا قاعد على طريق الوطن. صح bye. قال لي من بعد عيطي لي. هي عادي. صباح الخير عليكم. صباح الخير بنتي. هاد ال cadeau تاعي ماشي تاعكم. Ça va tata؟ لاباس وانتي؟ قولي لي تروحي تنقي معايا الدار اليوم؟ ياك اليوم الجمعة ما تقريش. صح. صابرينا حامبوك، انا غادي نقعد هنايا نكونطرولي نشوف، وانتي direct الكوزينة على بالي راهي بهدله راهي هنا. نشوف حاجة. انا غادي نشوف هنا. كوزينه كي راهي la poubelle شحال. هذا restaurant ولا كوزينه؟ شبه هذا. غادي نشوف الماء كاين ما كانش الماء. يا تجي عندنا وطنتك. واش تخباري صابرينا؟ عندها ما تخدم مسكينه اليوم. شخباري؟ والغبابر رتيله الكوفيتر تاعنا. صابرينا صابرينا الكوفر ما تشوفيش صابرينا. هذا يتبع مالكي دادا شكري. راسي وخدوني وخدوني. شكري دادا شكري. وخدوني. فاطمة فاطمة فاطمة. داولي ال coffre ال coffre ال coffre ال coffre كنت دايرة تحت تما داوه لي. شافي شافي طاطا. ما فيه صوالح عزاز عليا، صوالح عزاز عليا. شوفي نوضيني نوضيني روح ال commissariat دروك نديبوزي plainte. نوضيني نوضيني. طاطا غير ما تزعليش ديني بشوية. نوضيني شديني شديني شديني. coffre coffre ما لقاو ما داولي داولي ال coffre. والله مش قادرة نتمشى. شديني شوية شوية طاطا. Coffre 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 داولي coffre coffre. تفضل. اهلا مدام. كيف راكم؟ لاباس؟ وعليكم السلام. لاباس بخير؟ لاباس الحمد لله. لاباس. كي راهي الوالدة؟ راهي بخير لاباس الحمد لله. مزيان لقيتك خدام. بالخير. هذا اللي يدخل الدار بلا ما يكسر القفل تاع الباب رسمي يكون انسان يعرفك. هذاك اللي شكيت فيه. coffre واش فيه؟ فيه كاع عمري وحياتي من المرحوم اللي خلاه لي، الله يرحمه ويوسع عليه. إيه الله يرحمه ويوسع عليه، ولكن ما جاوبتينيش على السؤال. قولي لي بالضبط ال coffre واش فيه؟ ماني باغي نشوف. البحر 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 ديالنا. لا ما فيه ولا لا فيه الله. تيمومة. شنو خوفي؟ سبحة. هذا هو يكون معمر بالذهب. يدخل ماسيدير. هو الكفر. والله لا عندها الذهب، والله. هذا هو الكفر معمر بالذهب. هذو هما الصوميين، هما الصوميين، هما الصوميين، هذو هما الصوميين، هذا كفر. مش كاع الزهر، والو الزهر كاع ما عندنا والو. نعم بابا. هذا مكان؟ كيفاش هذا مكان؟ وهاد الصوالح جاوك ساهلين؟ ياك هذاك ما كان باقي لي من المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه. كون بداو لي كاع الدراهم معليش، وخلاو لي غير الصوالح كان فيه الحجرة اللي تمم بيها والسبحه، السبحة كان مسبح بيها يرحمه، والكحل، الكحل جبالي من مكة. علاه غبنوني. صاي مدام ما تزعفيش روحك، ان شاء الله ندير مجهودي ونجيب لك الخاين بين يديك. لا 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 ما تجيبليش الخاين، انا الخاين شندير بيه انا؟ جيب لي صوالحي. صح هدي روحك، هدي روحك، ما يكون غير خاطرك ان شاء الله. بربي ان شاء الله نجيب لك صوالحك. ريحة المرحوم، ريحة المرحوم، الله يرحمك ويوسع عليك، الله يسترك يا ولدي، الله يسترك. تعرفي ما بغاش كاع يهضر معايا، قال لي لو كان ما نشوفكش ما نهضرش معاك في التليفون. هاك دروك واش غادي ديري؟ رسلت لها une lettre. بصح؟ وين رسلتيها له؟ رسلتها له par poste، بالك اليوم توصل. شتي؟ وعندي ال double دوك نجيبها لك تقريها، قارعي صافي. فيصل. ما سلام. سلام سيدي الرجال. اهلا سيدي الرجال. هايا؟ خدمة. وين كنت؟ وين كنت تروح؟ قصعة كتبيني في satellite في نيسات في numérique، وين تروح؟ قهوة الدار شينوا شيلوي صاحبي، نروح عند صاحبي. صح برك من هذا. كاين برية فوق التلفزيون. برية فوق التلفزيون. تاع شهادة وفاة ميسوها على بوس؟ بوسيبل. ولا لي زافو تاع الحي. برية. عندك نقراها لك السنة. أحلى سلام إلى أحلى الرجال، لعل أنه من أغرب الأشياء أن تفعل فتاة واعية ما أفعل، ورغم كل هذا لم ولن أستطيع أن أخبرك من أكون. عشق في حاجة عمل المجد يا مصر. ليليا التي لطالما أحبتك. حمد شو هذا؟ فيلم مصري؟ فيلم هندي؟ أنا ما فهمت والو. شو عجبك فيك حبوك؟ نبغي. تبغي؟ أنا نروح راهم يقراو لي زلاف. قعدي قعدي من الأحلام تاعك، قعدي. بحلم بيك، أنا بحلم بيك، تربي مشواقي مستنيك، ليه ما سألتش فيا؟ ليليا ليليا الواجب ما عيطتليش. في بالي بديت نبغيها كيما في بالي اني نبغيها، كيما مش باغي نبين لها، بصح انا ما عيطتش. انا قلت لك ما كاش واحد بالك عجبها واحد شركة قادرة، انا ما عيطتليش. نبغيك ليليا، وجهي نبدل على خاطرك. تبقى ليه ليه. تعرفي كل مرة يسقسي شكون عيط له في التليفون. قال لك ماشي عليا، بالك واحد اخرى تضرب له. راني حاسب لا يبغيك. هدي عليك صابرينا في ميزك. تعرفي كل يوم راهي غني هذيك الاغنية تاع عبد الحليم. علاش؟ بحلم بيك انا بحلم بيك ترى اشواقي مستني ترى بحلم بيك انا بحلم بيك. الو واه انا ساره، كي راكي؟ ça va؟ الحمد لله. حنبوك tata، باغي نطلبك حاجة. تنجمي تخلي صابرينا تجي معانا؟ ورانا رايحين للبحر. حنبوك tata، samedi، واه samedi نولو sûr، promis. حنبوك tata. ايا d'accord، merci tata، صحيتي، c'est très gentil، merci، bye bye. بصح رايحين نقول لك نروحوا للدار نجيب صوالحي ونروحوا. واه bien sûr، ايا وزي هي بغات. ما كان شرارة قدك هذاك هو رواجي وحده ريسكو، ما كان والو تيمومة وسبحة. يا بنادم هيا خلينا، هيا خلينا فيصل خويا، ما تزيدنيش الحب في الجبال، ما تزيدنيش. جبنا المرأة قاعدة وكان حياتها. البحر، كلابات، بانغالو، اوتيل كاتيطوات، سكوتات. دوك تجي قال ما تفهم معاك منه. تقلت فيهم وين قلت انا؟ تقلت في كاع. فكر الزوج ما تبكي. فيصل خويا كل واحد وزهرة، كاين اللي ما عندهاش كاع الزهر. الزهر عندك شحال وربي لاهلك وراه الزهر عندك. ماما انا رايحين ليكلي تحت راهم عند التليفون، d'accord؟ هيا bye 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 bye، انا رايحين. ايوا وعلى يا رب فيصل. هذه اللي خرجت مع اختك شكون؟ هذه وحده زهرنا صامتة شنكرها، دراهم يا دراهم فقراء، ميزيرية، عندهم عقلية تاع الميزيرية، ليهاش كاع. وهذه تاع خليت لك المفاتيح، ما فهمتش انا. هذه كيبغوا يخرجوا من الدار قالوا لهم اسمعوا حاجة خوهم راح يوضح لهم صافي. فيصل فيصل مفاتيح ما فهمت والو. واعر وعرفت الخيانة. ما نريحش من الخيانة. تخمم كيما راني نخمم. شيباني رايحنا. فيصل اليوم باينة عمرنا ما خونا. انت وانا هنا. خفة باش تعرف مزيان سيمانة ولا كنا. اخويا ما تكونش حاجة ثقيلة، حاجة خفيفة. هي جاية. لازم تربي كل. حلالي. راه للتأكد بأنني لست الفتاة التي تبحث عنها. ليليا سارة، هي ليليا، وليليا هي سارة، هي حبيبة قلبي وما على باليش. كاش ما لقيت؟ ها؟ كاش ما لقيت؟ ما خوت والو. والله ما خوت والو، ما خوت والو. حاتم ما خوت والو. قلت لك والله ما خوت والو. لقيت. شو راك محروق؟ لقيت. عاوني. شاور باش نعاون غادي نزيد معاك. شاور. لقيت حبيبة قلبي، حبيبة قلبي موال الدار. لقيت حبيبة قلبك موال الدار. ما ديت والو. قلت لك ما ديت والو، هي نلقى حال هي. فاتح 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 كانوا عندك انت اللي حبيت، انت اللي حبيت. هيا حوس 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 مليح، حوس. ما ديت والو، ما ديت والو، ما ديت والو. هيا هيا شو دخلك نتايا؟ انت راك تسقسي عليها. ندار يلبس لك باللوطو تدخل معاك للدار غير سقسيتها. راك normal انت. والله راني normal. ماما جيت. ماما جيت. انا اللي نسقسي، هو ماشي انا. هو راه منمل عليها. كي غاية نتعامل مع صبرين. شو راه يدير هنا؟ أنا درت لها كادو. سارة سارة راهي سارة. واه ماما راني جاية. راني قاعدة في روحي راحي شكون يداه؟ راني جاية ماما راني جاية. C'est pas vrai. واه صبرينا وها هو. جبيلة خويا خاين. واه خوان صاحبتك. مانيش عارفه شنو غادي نقول لك دروك انا. مالها تبكي؟ شكاين علاش تبكي؟ شكاين راك تسقسي فيه علاش تبكي؟ ها؟ علاش تبكي؟ ها ال portable تاعك؟ ها؟ وين نسيته؟ اهدر وين نسيته؟ ما تحشمش، ما تحشمش خوان صاحبتي. واه دخل normal للدار وخوان الذهب تاع ماما وراهي محصله فيا انايا وقالت لي بلي الخاين ما عندهاش المفاتيح. قسما بالله ما خونت انا، والله العظيم ما خونت. ما تكذبش، ها la preuve. واه دخلت للدار بصح كيعرف بلي دار حبيبتي ما قديش نخون، jamais نخونك. انا حبيبتك؟ والله لا نبغيك ساره، والله لا نبغيك. نبغيك بوها وكسوه مدبوها، خاطر خلي تبغي تخون ما تخليش les preuves. ساره اختي قراي ساره. ساره والله لا نبغيك.